يسوع. روح شرير، روح مشتكي، روح مشوش في اسم الرب يسوع. نعلن مكان حضور الله، نعلن دم الرب يسوع في المكان. نعلن قدس أقداس الرب في هذا المكان. نعلن مكان راحة الرب. نعلن السماوات مفتوحة في اسم الرب يسوع. نعلن ملائكة صاعدة نازلة على المكان باسم يسوع. نعلن عيون تنفتح فترات، قلوب تنبهر في شخصك، أذان تسمع صوتك، إرادة سليمة لتقبلك رب ومخلص على الحياة. نسلم يا رب هذا الاجتماع كله، يا رب تمجد في هذا الاجتماع، تمجد في هذه الكنيسة. أعطينا أذان للاستماع، للطاعة، للخضوع لشخصك. وضع يدك يا رب على كل شخص فينا يا رب اليوم، وخصوصا الأشخاص يا رب اللي جايين في قرار يسلموا الكل إليك يا رب في هذا المساء. نقول لك يا رب تعال بلمسات خاصة على شعبك، لمسات خاصة. كل شخص ياخذ قرار اليوم باتباعك، بحمل الصليب، أن تكون أنت رب وسيد وملك. باركنا اليوم، تمجد في هذه الكنيسة اليوم. انظر ذاتك، انظر ذاتك إلنا يا رب في هذا المساء. نهدئ نفوسنا يا رب. أعطينا أذان للاستماع، أعطينا قلوب خاضعة لشخصك في هذا المساء. نعطيك كل الحرية أن تتحرك أيها الروح القدس في هذا الوقت. المس حقك ضعيف. كلمنا يا رب، كلمنا يا رب في هذا المساء. هدئ قلوبنا وأرواحنا يا رب. اسم يسوع، اسم يسوع. آمين. هاليلويا، هاليلويا. من فرحان اليوم؟ هاليلويا، هاليلويا. يوم عندنا اجتماع خاص، اليوم احتفالية خاصة. خلينا نفتح كتبنا المقدسة على رسالة روميا الإصحاح السادس. روميا الإصحاح السادس. أرحب بكل أخ وأخوة حضروا لأول مرة. رسالة روميا الإصحاح السادس، وأقرأ من العدد الأول صفحة 207. روميا 6:1. فماذا نقول؟ أنبقى في الخطية لكي تكثر النعمة؟ حاشا، نحن الذين متنا عن الخطية كيف نعيش بعد فيها؟ أما تجهلون أننا كل من اعتمد ليسوع المسيح اعتمدنا لموته، فدفنا معه بالمعمودية للموت، حتى كما أقيم المسيح من الأموات بمجد الآب، هكذا نسلك نحن أيضا في جدة الحياة. لأنه إن كنا قد صرنا متحدين معه بشبه موته، نصير أيضا بقيامته، عالمين هذا أن إنساننا العتيق قد صلب معه ليبطل جسد الخطية، كي لا نعود نستعبد أيضا للخطية، لأن الذي مات قد تبرأ من الخطية. فإن كنا قد متنا مع المسيح نؤمن أننا سنحيا أيضا معه، عالمين أن المسيح بعدما أقيم من الأموات لا يموت أيضا، لا يسود عليه الموت بعد، لأن الموت الذي ماته قد ماته للخطية مرة واحدة، والحياة التي يحياها فيحياها لله. كذلك أنتم أيضا احسبوا أنفسكم أموات عن الخطية، ولكن أحياء لله بالمسيح يسوع ربنا. إذن لا تملكنا الخطية في جسدكم المائت،
لكي تطيعوها في شهواتكم، ولا تقدموا أعضاءكم آلات إثم للخطية، بل قدموا ذواتكم لله كأحياء من الأموات، وأعضاءكم آلات بر لله. فإن الخطية لن تسودكم، لأنكم لستم تحت الناموس بل تحت النعمة. مبارك اسم الرب ومباركة كلمته لنا في هذا المساء. اليوم مجموعة من الأخوات يمارسون فريضة المعمودية، واليوم فرصة أن نوضح شنو هي المعمودية. المعمودية ببساطة هي إعلان إيمان. الشخص اللي يتعمد يقول ده يعلن إيمانه، إعلان للعالم على الملأ أنه أنا لا أخجل من كوني عضو في عائلة الله. وهذه المعمودية هي 3 إعلانات قوية. الإعلان الأول في المعمودية، الشخص اللي يتعمد ده يعلن أنه أنا أؤمن في موت وقيامة الرب يسوع من أجلي، نؤمن في موته وقيامته لأجلي. لكن أيضا الإعلان الثاني في المعمودية، المعمودية ترمز إلى موتك عن حياتك القديمة. فلما شخص ده يتعمد ده يعلن أنه أنا أموت عن كل خطاياي. الإعلان الثالث القوي عن المعمودية هو أن المعمودية ترمز إلى الحياة الجديدة في المسيح. ففي المعمودية الشخص اللي يتعمد ده يعلن أن يسوع غفر خطاياي، وأنا رح أبدأ بالنعمة. رح أبدأ بإيش؟ رح أبدأ بالنعمة، حياة جديدة في المسيح. من يقول أمين؟ أيضا المعمودية مع هذه الإعلانات الثلاثة، المعمودية هي احتفال. اليوم عندنا حفلة، اليوم عندنا عرس. المعمودية هي احتفال لانضمامك إلى عائلة الله. بس أريد أوضح شيء مهم جدا، إنه المعمودية ما تخليك تصير مسيحي. اللي يخليك تكون من عائلة الله أنك تقبل المسيح كرب ومخلص شخصي على حياتك. أمين؟ أمين. السؤال اللي كثير ناس تسأله إنه ليش نحن نعمد؟ جواب نحن نعمد لأن المعمودية هي طاعة للرب في أولى وصاياه. الرب يسوع قال في متى 28 هذه الكلمات: اذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. فالمعمودية هي جزء من المأمورية العظمى اللي رب أعطاها لتلاميذه قبل صعوده للسماء. وهي المعمودية هي مو طقس اختياري، لكنها فريضة، فرض أول وصايا الرب: اذهبوا وتلمذوا وعمدوا باسم الآب والابن والروح القدس. ناس تسأل أيضا سؤال: ليش نحن نعمد بهذه الطريقة؟ راح تشوفون نحن ما نعمد بالرش، لكن نعمد في حب، إنه كل الجسد لازم يدخل في الماء. ليش نحن نعمد بهذه الطريقة؟ ببساطة لأنه رب يسوع نفسه تعمد في نهر الأردن بهذه الطريقة للتغطيس. وكلمة يعمد باللغة الأصلية باليوناني معناها يغطس، معناها يغمس في سائل. لأن المعمودية ترمز بحقيقة مثل ما حكينا، ترمز إلى الموت والدفن. فلهذا نحن نخلي الجسد كله ينزل تحت الماء، إشارة وكأنه هذا الجسد القديم، الإنسان العتيق يعلن موته ودفنه، وبعدين من صعوده من الماء قيامته مع المسيح. لهذا نحن نؤمن أنه في المعمودية تتم بهذه الطريقة أن يكون أبو تغطيس كامل في الماء مثل ما تعمد الرب يسوع نفسه. سؤال آخر اللي كثير ناس تسأله: ليش نحن ما نعمد أطفال؟ الجواب لأنه شروط المعمودية ما متوفرة في الطفل اللي عمره كم شهر، اللي هي أولاً التوبة. الكتاب يقول في أعمال 2: قل توبوا ولن يعتمد كل واحد منكم على اسم يسوع المسيح. فما ينفع أنه أتعمد عمري كم شهر وبعدين أجي لما أكبر أتوب. لازم أتوب أولاً وبعدين أعلن موتي ودفني وقيامتي واتحادي مع المسيح. الشرط الثاني للمعمودية هو الإيمان، اللي ما موجود عند الأطفال اللي عمره كم شهر، بعد ما كان أخذ قرار. الكتاب المقدس يقول
الرب قال من آمن في مرقس 16 من آمن واحتمل خلص. فالإيمان يسبق المعمودية، المعمودية تتبع الإيمان بالرب يسوع. الفكر السائد في هذه الأيام إذا الطفل تعمد يصير مسيحي، إذا تعمد يروح للسماء، إذا تعمد يخلص من الخطية الأصلية. لكن هذا الكتاب المقدس أبداً ما يتكلم هذا الكلام. تعرفون إذا كان كل واحد يتعمد يخلص من الخطية الأصلية ما كان أبو داعي المسيح أن يجي ويموت على الصليب، صح ولا لا؟ إذا كان مجرد أتعمد أروح للسماء ما كان أبو داعي إنه المسيح يجي. لو المعمودية تخليني أصير مسيحي ومؤمن ما كان هذا هو حال المسيحيين اليوم بالشر والخطية. أحبائي العالم مليان ناس أشرار تعمدوا وهم أطفال، لكن هذا ما سواهم مسيحيين إلا بالهوية. إذا نحن ما نعمل أطفال الصغار بس. ممكن طفل عمره 8 سنين سلم حياته مدارس الأحد واخذ قرار ومؤمن فعلا وفاهم الخلاص، ممكن هذا الشخص أكو ناس قبل ربهم أطفال. بس نحكي عن طفل عمره كم شهر اللي ما يفهم شنو هو الخلاص وما يفهم شنو التوبة وما يفهم أي شيء. إذا المعمودية أريد أقول إن المعمودية ما تخليك تصير مسيحي، ولا المعمودية تغفر الخطايا. لكن نفهم اللي يغفر الخطايا فقط هو الرب يسوع. المعمودية إعلان إيمانك وتوبتك إنه أنا تبت وأنا سلمت حياتي للرب يسوع. أمين؟ خلينا نفتح على إنجيل متى الإصحاح 3. إنجيل متى الإصحاح 3. العدد 8 على صفحة 3 من العهد الجديد. متى 3:8 آية مفتاحية تكلم بها يوحنا المعمدان. لما كان يعمد تكلم هذه الكلمات. يوحنا قال اصنعوا أثمارا تليق بالتوبة. خلينا نقولها مع بعض. اصنعوا أثمارا تليق بالتوبة. يوحنا تكلم هذه الكلمات، واليوم أنا أكلمكم كل واحد من أذكر بنفس هذه الكلمات. اصنعوا أثمارا تليق بالتوبة. اليوم إذا أنت تبي توبة حقيقية أنا أريد أسألك والرب يسألك وين الثمر مالك؟ لأنه اليوم إذا حياتك ما بيها أي ثمر، إذا حياتك ما بيها أي شهادة للرب، يمكن تحتاج أن تجلس مع الرب مرة ثانية من جديد وتعترف وتقول له يا رب أنا خاطئ، يبدو أن حياتي لم تتغير، ساعدني أن أكون شخص مثمر في ملكوتك. لأنه لو أنت تثبت ويسوع بروح القدس، الروح القدس سكن في قلبك وأنت صرت إنسان جديد، لابد اللي فيك يظهر، لابد النور اللي فيك يظهر. لو ما ظهر تحتاج أن تجلس مع الرب من جديد تقول له يبدو حياتي ما تغيرت، أنا أريد أكون شخص مثمر في ملكوتك. في نفس الإصحاح في عدد 10 الرب يسوع يتكلم وحكى مثل، والمثل يخوف، المثل يبين خطير جدا. يقول كل شجرة، أي مو يوحنا هذا الرب يسوع نفسه، كل شجرة لا تصنع ثمرا جيدا تقطع وتلقى في النار. إذا سألتم سؤال، الرب يتكلم عن الشجرة؟ لا، الرب يتكلم مثل، بس الرب يتكلم عن الناس. هذه الشجرة صورة للناس الغير مثمرين، للناس المستخفين بالإيمان بالحياة الأبدية. والرب يقول اصنعوا أثمارا تليق بالتوبة. أحبائي إخوتي، حياتنا لازم تشهد عن المسيح. حياتنا، سلوكنا، ثمرنا مهم جدا ليبدو
أن نحن مؤمنين، أن نحن أتباع يسوع، أن نحن تلاميذ الرب أو لسنا تلاميذ الرب. مرة سمعت قصة عن شخص هو اللي يتحمل. قال له القسيس قال له أنا أريد أدخل المي وياي مفاتيح السيارة، وأنا أريد أطب المي وياي جزلان، وأنا أريد أدخل المي يعني بكل شيء. أنا أريد إنه كل شيء يتغسل فيها. أنا ما عمري أريد أرجع مثل الأول. أنا أريد أصير إنسان جديد في المسيح. مو داعي إنه دخل جزدانك، دخل مفاتيح السيارة. بس مهم جدا إنه أنت بالإيمان تاخذ قرار تقول يا رب غسلني، يا رب طهرني، يا رب أنا أسلمك كل شيء يا رب. أنا أريد فعلا إنه بالنعمة أصير إنسان جديد وأكمل وياك أنت. بولس يقول بالقراءة اللي قرأناها في رسالة روميا: نحن الذين متنا عن الخطية كيف نعيش بعد فيها. نحن الذين متنا كيف نعيش بعد فيها. خلينا نفتح مقطع آخر من بطرس الأولى. بطرس الأولى الإصحاح الثالث. عدد 19 على صفحة 314 من العهد الجديد. بطرس الأولى الإصحاح الثالث عدد 19. الذي فيه أيضا ذهب فكرز بالأرواح التي في السجن، إذ عصت قديما حين كانت أناة الله تنتظر مرة في أيام نوح، إذ كان الفلك يبنى الذي فيه خلص قليلون، أي 8 أنفس بالماء، الذي مثاله يخلصنا نحن الآن، أي المعمودية، لا إزالة وسخ الجسد، بل سؤال ضمير صالح عن الله بقيامة يسوع المسيح. معظم الناس تقرأ هذا المقطع وتقول شفتوا المعمودية تخلص، المعمودية ما تخلص. المعمودية يقول لا إزالة وسخ الجسد. المعمودية ما تغسلك، لا تغسل خطايا الجسد ولا أي شيء. المعمودية ببساطة قول سؤال، شو يقول؟ سؤال ضمير صالح عن الله. هذه ببساطة شنو هي المعمودية؟ المعمودية ببساطة هي سؤال ضمير صالح. المعمودية تسألك سؤال: أنت تؤمن بيسوع المسيح؟ أنت تؤمن بيسوع مات من أجلك، قام من أجلك حتى يقيمك؟ بعدين يقول الكتاب مثاله يخلصنا. هذا المقطع يقدم تشبيه ما بين الفلك والرب يسوع. لاحظوا الطريقة اللي عبر بها الله عن غضبه في تكوين 7. ايش كان؟ الله عبر عن غضبه في تكوين 7 بإيش؟ طوفان. والأداة اللي كانت تعبر عن الخلاص ايش كانت؟ الفلك. الأداة اللي تعبر عن الغضب ايش كان؟ طوفان. والأداة اللي تعبر عن الخلاص الفلك. الكتاب يقول إنه السماء بلشت تمطر في تكوين 7 40 يوم، حتى إنه الأرض انغمرت بالمياه. فقط الناس اللي دخلوا الفلك كانوا في أمان، كانوا في راحة وتمتعوا بالخلاص. حتى أنا وأنت نتمتع بالحماية، حتى أنا وأنت نتمتع بالخلاص بالأمان. كان لازم الفلك اللي هو منه يسوع، اللي هو الرب يسوع، كان لازم يتحملوا الضربات،
كان لازم الفلك يتحمل الأوجاع، كان لازم الفلك يتحمل المسامير، كان لازم الفلك يتحمل الأمواج والرياح حتى أنا أطلع صار سليم. منو دفع الثمن؟ يسوع. منو دفع عقوبتي اللي عقوبة خطاياي اللي هي الإعدام؟ يسوع. منو تحمل المسامير؟ الفلك؟ يسوع. هذا ما حدث وين؟ الصليب. وهذا المقطع أحبائي هو إشارة واضحة للصليب. أمين؟ حتى أخرج بأمان، حتى أخرج براحة، حتى أتمتع بالخلاص، كان لازم شخص يقول لي أنا يا جول راح آخذ مكانك. كان المفروض أنا وأنت نكون على الصليب، بس يسوع أخذ مكاننا، دفع. الضربات والأمطار والأوجاع كانت على كل إنسان من عندنا، لكن فقط اللي طاعوا خلصوا. حتى أخرج بأمان كان لازم أضيع، كان لازم الشعب القديم يضيعون. كم شخص خلص من الطوفان؟ 8 أنفس من العالم كله خلصوا. كم شخص دخل الفلك؟ 8. لو فاتوا 10 كان خلصوا. لو طاعوا 100 ودخلوا الفلك كان 100 خلصوا. لو 1000 واحد طاعوا فاتوا الفلك كان خلصوا. طوفون لحد اليوم ناس مقادرين يطيعون يدخلون فلك النجاة اللي هو الرب يسوع. لحد هذا اليوم الناس تحاول بتقواها بعضلاتها انه تدخل للسماء، بس اكو طريق واحد للخلاص، هو الطريق. انا هو الطريق والحق يعني انا الفلك، انت تقدر تدخل من خلالي فقط. اللي صار في العالم القديم اخوتي واخواتي ممكن يصير اليوم بصوره مختلفه. رب يقول لكل واحد فينا، ورب يكلم البشريه جمعاء: انا الحمايه، انا الامان، انا الخلاص، انا الفلك، ادخل فيا يقول الرب. اي ضربات، اي لعنات، اي ضيقات، اي اوجاع راح يعبر من فوقاتك اذا دخلت فيا، اذا احتميت فيا، لاني انا المحامي، انا المخلص، انا الحارس، انا وحدي اللي اقدر اخلصك. امين. انا خلصت اليوم، بس الكلام مو بس للاشخاص اللي يتحملون، كان كلمه لكل شخص يحتاج ان يختار ويدخل في الفلك اللي هو الرب يسوع. بس اليوم احبائي الاشخاص اللي يتعمدون هم بالضبط اللي يقولونه: يا رب نحن في المسيح دخلنا بك. الآلام والجلدات والضربات والموت حدثوا فعليا على الصليب. انت اخذت مكاننا، كان لازم نحن نموت على الصليب. انت اخذت مكاننا، لكن اليوم اتحادنا روحي وياك، لهذا نحن في امان. مو لان نحن زينين، بالعكس نحن عرفنا ان نحن خطاة، لكن نحن دخلنا في الفلك، نحن احتمينا في المخلص اللي دفع الثمن. احبائي اليوم انا عندي خبر محزن للاشخاص اللي راح يتعمدون، انه انتم لما راح تدخلون بالماء اليوم راح اضمن انا انه تطلعون النفس الاخير من الجسد. ساحكي روحيا انه الانسان العتيق لازم يموت. لكن خليني اقول لكم انه هذه اعظم اخبار ساره في انجيل المسيح، وهي الحريه في المسيح، حياه الانتصار. امين. اليوم الثياب الحلوه اللي لابسينها الازرق السماوي لون السماء هي ثياب القيامه. يسوع اعطاني واعطاكم مكانته الباره السماويه الباره.
أخذ مكانتنا السوداء، انطانا بره، وأخذ النجاسة، وأخذ الحقارة، وأخذ الجسد، أعطانا كل شيء عنده وأخذ كل شيء عندنا. صلاة اليوم أخوتي خواتي، صلاة اليوم إنه هذه المعمودية تكون التزام كل واحد منكم، إنه تعيشون بكل قلبكم الرب يسوع مهما كان الثمن. إبليس راح يحاول يجربكم، إبليس راح يحاول جهده أن تسقطون في الخطية، لكن هذه المعمودية هي قرار إنه أنا أحتمي بك بالنعمة، أنا راح أكمل، أنا أقدر لوحدي، لكن أنا لا أعلم موتي ودفني واتحادي وقيامتي معك حتى أكمل في الحياة. أمين؟ أمين. خلينا نقف مع بعض ونصلي، قبل ما نسمع اختبارات واحد دقيقتين. خلينا نصلي لحظات، خلينا نمد ايدينا، خلينا ناخذ وقت نمد ايدينا على الخوات. راح اسوي شيء يمكن اول مره اسوي، راح توزعوا الناس، يعني 8 مكانات مختلفه، خلي الناس تلتف حواليك ونصلي وانا راح اصلي. امين؟ لا تستحمل توزع. امين. صلي. بارك بناتك يا رب. اشكرك انك انت امس واليوم وللابد. اشكرك يا رب انك انت حاضر وموجود في هذا المكان. اشكرك لاجل الروح القدس اللي رف في هذا المكان. اشكرك لاجل السماء المفتوحه في هذا المكان. اشكرك. اشكرك اجل حضورك. اشكرك يا رب انك انت جاي ترف في هذا المكان. اشكرك اجل حضور الروح القدس في هذا المكان. اشكرك انك تصنع عجبا في شعبك اليوم. تعال يا رب، تعال بارك شعبك. تعال يا رب بمعانقة يا رب لكل نفس موجودة في هذا المكان، لكل أخت تتعامل. تعال بمعانقة، تعال باحتضان. تعال يا رب، تعال نقي، تعال صفي، تعال غير، تعال طهر. تعال يا رب لمسات الروح القدس على كل نفس في هذا المكان. تعال نقي العيون، تعال نقي الأذهان، تعال نقي القلب، تعال نقي الأذان، تعال نقي اللسان، تعال نقي الإيدين والرجلين، الجسد، الإرادة. اسم يسوع. يا رب أنا أصلي إنك تيجي بنظرة، أصلي يا رب إنك تيجي بانتعاش، أنا أصلي يا رب تيجي في أمطار الروح القدس على كل أخت في هذا المكان. صلي يا رب لأجل المطر، صلي يا رب ترسل أمطارك، صلي يا رب تيجي وتنهر الأطفال في هذا المكان. صلي يا رب تعطي القرارات باتباع، تعطي يا رب الإرادة أن نسلم إليك الإرادة، نستسلم إليك يا رب هذا المسجد. صلي يا رب بدايات جديدة يا رب حياة كل أخوة في هذا المكان. صلي يا رب اليوم إعلان الموت، صلي يا رب اليوم إعلان الدفع، صلي اليوم يا رب إعلان الحياة الجديدة معك. صلي بدايات جديدة في اسم رب يسوع. صلي نهضة للأبطال، صلي نهضة في اسم رب يسوع. جيل يشوع يقام في اسم رب يسوع. أتنبأ على هذا الجيل بالقيامة باستقامة. صلي يا رب إنه هذا الجيل يكون نور وملح للأرض.
رب سر بوجهك أمامهم. قدهم يا رب من مجد إلى مجد، قدهم من قوة إلى قوة، قدهم يا رب من بركة إلى بركة، احميهم من كل ضعف، احميهم من كل خطية في اسم يسوع. سير بوجهك أمامهم، سير بوجهك أمامهم. صلي يا رب مثل ما أعطيت تلميذي عمواس يا رب قلب ملتهب لشخصك، قلب ملتهب لشخصك، قلب ملتهب للعبادة، قلب ملتهب للخدمة، قلب ملتهب يا رب، قلب مشتعل بالروح القدس. المس لمسات القوة، لمسات التغيير، لمسات الحياة، لمسات نهضة. صلي ان طاقات السماء تفتح، صلي يا رب الملائكة تكون صاعدة نازلة على كل أخت في هذا المكان، ملائكة صاعدة نازلة. صلي يا رب ترضى عن شعبك، صلي يا رب رضا، صلي ان ترضى يا رب، صلي لكل أخت يا رب تصير قلبك يا رب في عبادتها، في أمانتها، في حياتها. صلي يا رب تملأ كل نفس في هذا المكان بمخافتك يا رب، املأهم من مخافة اسمك. صلي يا رب آخر قوة الصلاة. صلي يا رب هم داخلين في الماء يا رب، يا رب مياه الروح القدس تدخل إلى أعماقهم يا رب، إلى أعماقهم يا رب. يا رب أنت يا رب تفرح يا رب وتسكب قوتك العظيمة في أواني خزفية يا رب. يا رب احنا جايين نهيئ هذه الأواني إلى يا رب، جايين نفرغ نفسنا من ذواتنا، من كل ألم، من كل خطايا الجسد. يا رب نعطيك كل الحرية تعمل، تسكب قوتك العظيمة روحك القدوس في كل آنية خزفية في اسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع، في اسم الرب يسوع. كل شعب الرب يقول آمين ثم آمين.